كنت متأكدة أنك أول واحد هتيجي عيد ميلادي وخطوبتي. خطوبتك يا بنت الكلب؟ ده أنا هديكي 30 جزمة على وشك دلوقتي. اتلم ولم نفسك ولم وشك عشان الناس تبص علينا وبنتصور. هديكي 100 شبشب على خدودك اللي شبه الطبق دول. صحيح، نسيت اعرفك على رشدي خطيبي. عارفه ابو طويله. هو ابو طويله فعلا، بس مش ده. ده رشدي لكوح، اول عالم مصارعه. عمر رشدي، اول عالم باليه مائي. ربنا معاك يا بطل، مصر امانه بين ايديك. سلام عليكم. يا اخي سيبني بقى، يعني بسميتك ينفع كده؟ لا طبعا. ايه بقى ازاي؟ حياه امك يا سلمى، انا اوريك. انا هرجعك تشحاتي تاني واعرفك مين هو عمر رشدي ده. هموت هموت يا شبي، هموت يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. انا تشتغلني بنت المراحه وتقولي تعالى عشان عيد ميلادي، اروح على ايه تتخطب؟ بتتخطب والواد واقف زي البقف كده يقول لي اهلا وسهلا بنت اللذينه، وتقول انا بحب الابطال. الابطال يا سلمى يا بنت المتضايقه. ماشي، انا تعملي معايا كده؟ ماشي يا سلمى، ماشي يا سلمى يا بنت نوفل. ينفع كده يا شبي؟ لا طبعا. يبقى ازاي؟ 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 بس يا عمر ايه ده حبيبي؟ ايه ده؟ هنقعد كلهم كده وليها حل؟ حل ايه يا ابو حل؟ حل ايه يا ابو حل؟ وابويا؟ ابويا يبقى عارف وما يقوليش؟ اروح هناك الاقيه معزوم عامل لي فيها ام العروسه؟ ماشي يابا، ماشي يابا، ماشي. هموت يا جيمي، هموت. طب وحياه امك ينفع كده؟ لا طبعا. يبقى ازاي؟ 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 كسر عمر. ليه كده بس؟ ليه؟ ايه ده حبيبي؟ تعال تعال اقعد اقعد. ايه ده؟ صحتك؟ صحتي؟ صحتي يا ابو صحتي؟ ما راحت صحتي، خدت صحتي وفلوسي ووقتي ويوتيوبي يا جيمي، خدت يوتيوبي. فين ال اوس اي حاجة قدامي اقعد. سيبني. طب انا راضي ذمتك يا جيمي، ينفع كده؟ لا طبعا. يبقى ازاي؟ ازاي؟ حظي الله ونعم الوكيل فيك يا اخي. ده انا بقالي سنتين بجهز في الشقه دي عشان اتجوز فيها، نفسي فيها كلها الله يخرب بيتك. تتجوز عشان تخلف ويجي عيالك على اخر الزمن يقولوا لك يا انكل جيمي. انا انكل جيمي. بذمتك ينفع كده؟ لا طبعا. عليا وعلى سنين السودا. يبقى ازاي؟ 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 مش عارف مالي، مش عارف مالي، انا تعبان. سوري يا جيمي، سوري يا حبيبي، معلش. انا حاسس ان انا دوشتك شويه، انا مخنوق، انا عايز اغير جو. ارجوك يا عمر غير جو. ايه؟ غير جو؟ انت مش حاسس بصاحبك يا جيمي؟ مش حاسس بيا تقول لي غير جو؟ ينفع كده؟ انت كمان ما بتردش عليا؟ ما بتردش عليا يا جيمي؟ ما بتردش عليا؟ صاحبتي يا عمر. ايوه يا باشا، كله تمام يا باشا، والحاجه معايا. انا انكل عمر. والله العظيم يا ابوهم كنا عارفين عواقب اللي احنا بنعمله.
نعمل؟ يعني عمري ممكن يجي في مخيلتنا ان انت ومامي تتطلقوا. نتطلق؟ ده انا اتخلعت يا اولاد الموكوسه. سامحنا يا وحش، سامحنا. ماشي، وانت تقولي لي ورينا وشك الحقيقي واقلع القناع. انا هوريك وشي الحقيقي. انتوا بتصوتوش ليه؟ اصل انت نسيت تحط المية. عملها الكلب مذبوح. امرا وحش. وحش؟ انت خليت فيها وحش يا مذبوح. ما حطيتش ليه مية في البرميل زي ما انا كان نفسي؟ ما انت ما قلتليش. طب اديني فرصة تالتة. الخاين يا مذبوح ملوش مكان بينا. سمعت قلت ايه؟ الخاين ملوش مكان بينا. مقتول. امرني يا وحش.